لكن هلا اتفاقنا. ماشي، لكان منلتقي. شكرا. شكرا لك. بورفي، مرحبا. خير يا عيني، شو نشيطة، كيف الشغل؟ شو قصدك؟ قصدي أنا كمان هون مشان مجموعة كارثيك للصناعات، وهلأ أنت كمان عم تمثلي شركتك، يعني نحن متنافسين. موفقة. نعم أستاذ. الآن سي ديشموخ؟ ايه هون ماشي. الآن سي ديشموخ، الأستاذ طلبك لجوا مشان المقابلة. ماشي شكرا. العفو. ليك أرجون، أنا استقلت من هداك الشغل.